أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همام كأنه وهو فرد من جلالاته في عسكر حين تلقاه وفي حشام كأنما اللؤلؤ مكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم لا طيب يعدل تربا ضم عظمه طوبى لمنتشق منه وملتثم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.